المشاهدون الأفاضل، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية، أستهلها بالعناوين. إحياء اليوم العالمي للطفل في مدينة عصب. دعوة لمرضى السكري لتقوية تأطرهم في الجمعية. تقديم جائزة أوريا للطلاب المتفوقين في إقليم عنسبة. الصين تؤكد العمل على استعادة السلام للشرق الأوسط. المرشح الليبرالي خافير ميلي يفوز برئاسة الأرجنتين. فرنسا تجري بنجاح تجربة إطلاق صاروخ باليستي. السلام عليكم ورحمة الله. تم الاحتفال بالعشرين من نوفمبر اليوم العالمي للطفل على مستوى الوطن في مدينة عصب تحت شعار رعاية الطفل من أجل مستقبل آمن. وشهد الحفل الذي حضره وزيرة العمل والرعاية الاجتماعية السيدة لؤلؤ جبراب وحاكم الإقليم السفير محمد سعيد منتاي وممثلين عن مكتب الأمم المتحدة في إريتريا، شهد أنشطة مختلفة ومسيرة قام بها طلاب رياض الأطفال. وقال السفير محمد سعيد منتاي إن البلاد لديها تقاليد في رعاية عالية للأطفال، مضيفا أن تنفيذ برامج التنمية التي تعطي الأولوية للمناطق النائية تعطي أيضا الأولوية بشكل رئيسي للأم والطفل. وذكر كمثال البرامج المنفذة في الإقليم في مجالات التعليم والصحة والقضاء على العادات الضارة. وأوضح المدير العام لقسم الرعاية الاجتماعية في وزارة العمل والرعاية الاجتماعية السيد محرز آب السهية أن المجتمع الإريتري يقدم الرعاية والعناية الجيدة للأطفال، وتتبع الحكومة الإريترية أسلوب يعزز هذه الثقافة وتعمل من حيث المبدأ على ضمان استفادة الأطفال من جميع الفرص. وذكرت ممثلة اليونيسيف في إريتريا حواء بيج أن انعدام السلام وعدم الاستقرار يمنع الأطفال من النمو بشكل صحيح والتمتع بالحقوق الأساسية في العالم، موضحة بأن أطفال إريتريا يتمتعون ببيئة سلام وأمن والتمكن من الذهاب إلى المدرسة بأمان والعودة إلى ديارهم آمنين والاستفادة من الفرص الأخرى. ويحتفى بالعشرين من نوفمبر اليوم العالمي للطفل للمرة 32 على المستوى الوطني وللمرة 65 على مستوى العالم. دعا مسؤول مكتب وزارة الصحة في إقليم عنسبة الدكتور هينوك سهيه مرضى السكري لتعزيز التأطير ومناقشة تطور جمعيتهم وتنفيذ برامج تساعد وضعهم الصحي. وحث في اللقاء الذي جرى في مدينة عصب يوم 18 من نوفمبر مع أعضاء جمعية السكري بمناسبة اليوم العالمي للسكري مرضى السكري على خلق أرضية للحوار ورفع المعرفة للوقاية والسيطرة على مضاعفات أمراض القلب وأمراض الدورة الدموية والعامة وبتر الأطراف وأمراض الأسنان والكلى. وأوضح مسؤول فرع الجمعية السيد كيروس سرغي في البرامج المنظم بشعار توسيع خدمات الوقاية والسيطرة على مرض السكري وجود حوالي 537 مليون مريض بالسكري في جميع أنحاء العالم، نصفهم لا يعرفون حالة مرضهم. وقال إن الجمعية تعمل بجدية لرفع مستوى الوعي ومعرفة المجتمع. وأفاد الخبراء أن النشاط البدني وفقدان الوزن واتباع نظام غذائي متوازن من بين الإجراءات الوقائية إلى جانب الرعاية والخدمات الطبية المنتظمة، مضيفين إنه يتم إنزال الخدمات الصحية إلى مستوى القرية ويعمل الأطباء على تقديم الاستشارات والمتابعة اللازمة. وأوضح المدير الطبي لمستشفى كرن الدكتور يافيت هيلا ميكائيل والدكتور كسة برهان سلمون تقديم المساعدة المهنية والاستشارة والعلاج للتخفيف من المشاكل التي يواجهها المرضى بسبب نقص المعرفة. قالت مسؤولة فرع المرأة في إقليم الكاشبرك السيدة إحدى يوهنس إنه ينبغي بذل المزيد من الجهود لرفع مستوى الوعي والتنظيم لتعزيز المشاركة الشاملة للمرأة في مديرية تسني. وفي حديثها خلال الاجتماع التأسيسي لمجلس الاتحاد الوطني للمرأة في مديرية تسني الذي عقد في 11 من نوفمبر، قالت إحدقة إن إنشاء المجلس يلعب دورا مهما في عملية تنظيم الاتحاد. وأشارت إلى أن الجهود الجارية لضمان مشاركة المرأة في البرامج الاجتماعية والسياسية والتنموية ظلت تحقق نتائج مشجعة.
وذكرت أن الاتحاد يتعاون مع الشركاء في مجال الصحة والقضاء على الممارسات المختلفة المتخلفة عبر تحديد الأنشطة التي يمكن للمرأة من خلالها تحسين سبل عيشها. واختتمت السيدة يحدقة كلمتها بالثناء على النساء في تساني وقلوج لتشجيعهن لأفراد قوات الدفاع المنخرطين في تنمية وأمن البلاد. وقالت مسؤولة المرأة في تساني السيدة مآزة محراي إن إنشاء مجلس المرأة على مستوى المديرية أمر مهم مع زيادة عدد العضوات. وحث مدير مديرية تساني السيد سيوم قبر يسوس النساء على تعزيز تأطرهن والاتحاد للعمل الجاد في تنفيذها. تلقى طلاب المدارس المسجلة نتائج عالية في امتحانات الشهادة المتوسطة في العام الدراسي 2022-2023 جائزة أوريا في مناسبة نظمت يوم 18 من نوفمبر في مدينة كرن. وقدمت الجائزة ل43 طالبا بينهم 29 طالبة حققوا أكثر من 90 نقطة، بالإضافة إلى شهادات تقديرية لمدارس حلب نياتات في البراد ومزرت في مديرية هبرو وسمايت في مديرية حلحل والأسالي في مديرية كرن. في غضون ذلك قدمت مدرسة رورا في مدينة كرن جوائز ل13 طالبا حازوا على نقاط عالية في امتحانات الشهادة الوطنية للمرحلتين المتوسطة والثانوية في مناسبة جرت يوم 19 من نوفمبر. وقدمت الجائزة لطلاب المرحلة الثانوية أعضاء الدفعة 35 من الخدمة الوطنية لتحقيقهم نتائج من 3.2 إلى 4 نقاط كاملة. وأوضح مسؤول التعليم في إقليم عنسبة الأستاذ كفلاي عند ميكائيل أن تشجيع الطلاب المتفوقين تظهر نتائجه الإيجابية عاما إثر آخر. على الصعيد نفسه كرمت مدارس بانا وفلق هيوت وفرسلام المتوسطة يوم 19 من نوفمبر طلابها المتفوقين في امتحانات الشهادة المتوسطة. وذكر المعلمون في المناسبة التي جرت في المدارس أن الجوائز المقدمة تحمل الطلاب مسؤولية أكبر لمزيد من الجهد والعطاء التعليمي. قام الطلاب ومعلمو مدرسة الصمود المتوسط الداخلية في مديرية نقفة بنفير حماية التربة وحفظ المياه والتشجير ومساعدة أسر الشهداء. وأوضح مدير المدرسة الأستاذ محمود عثمان أن البرنامج نفذ بتعاون مكتبي التعليم والزراعة، مشيرا إلى زراعة الطلاب لأكثر من 8000 شجرة هذه السنة مدفوعين بنجاح تشجير 9000 شجرة العام الماضي. وذكر القيام أيضا بأعمال حماية التربة وحفظ المياه ومساعدة أسر الشهداء. وأشار مدير ضاحية نقفة سيد محمد حامد أن الأنشطة التنموية التي يقوم بها الطلاب هي جزء من الأنشطة المستمرة من الشعب وعمال المؤسسات الحكومية. قدم مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في مديرية فورتوساوا اللوازم الدراسية للطلاب المحتاجين. وأوضح ممثل المكتب السيد إدريس محمد صالح أن دعم الكراسات والدعم والكتب والزي المدرسي قدم ل 1444 طالبا في المدارس الابتدائية المتواجدة في مختلف مناطق المديرية. وقال إن الهدف من الدعم تمكين الطلاب من مواصلة الدراسة وعدم مقاطعتها بسبب المصاعب الاقتصادية. بعد الفاصل سادتي يعود بالأخبار الخارجية. أعلن وزير الخارجية الصيني وانغ يي أمام وفد يضم وزراء خارجية السلطة الفلسطينية وأربع دول عربية ومسلمة أن الوضع في غزة يؤثر على كل البلدان في جميع أنحاء العالم، مشيرا إلى أن بلاده تعمل على استعادة السلام للشرق الأوسط. ويضم الوفد الذي يعقد اجتماعات مع وزير الخارجية الصيني مسؤولين من السلطة الفلسطينية والسعودية ومصر والأردن وإندونيسيا ومنظمة التعاون الإسلامي وآخرين. ودعت الصين والدول العربية والإسلامية المجتمع الدولي إلى إنهاء الصراع الإسرائيلي الفلسطيني ومنع حدوث أزمة إنسانية في قطاع غزة الذي يتعرض لحرب إسرائيلية مدمرة منذ 7 من أكتوبر الماضي. وفي السياق خطف الحوثيون سفينة تجارية مرتبطة برجل أعمال إسرائيلي في البحر الأحمر بعد أيام على تهديدهم باستهداف السفن الإسرائيلية في تصعيد جديد لهجماتهم ردا على حربها في غزة.
ومنذ 45 يوما يشن الجيش الإسرائيلي حربا مدمرة على غزة خلفت أكثر من 13 ألف قتيل فلسطيني، بينهم أكثر من 5500 طفل و3500 امرأة، فضلا عن أكثر من 30 ألف مصاب، 75% منهم أطفال ونساء وفق المكتب الإعلامي الحكومي بغزة. أكد الرئيس الأرجنتيني المنتخب الاقتصادي الليبرالي المتطرف خافير ميلي في خطاب النصر الذي ألقاه بدء إعادة إعمار الأرجنتين، محذرا من أنه لن تكون هناك أنصاف حلول. ومتوجها إلى الآلاف من أنصاره، شدد ميلي من مقر حملته في بيونس آيرس بعد فوزه الساحق بأكثر من 55% من الأصوات على وزير الاقتصاد الوسطي سيرخيو ماسا على أن هذه ليلة تاريخية للأرجنتين. وحذر ميلي الذي يدعو منذ عامين إلى العلاج بالصدمة الاقتصاد أنهكه تضخم مزمن يبلغ حاليا 143% على مدى عام واحد، قائلا لا يوجد مجال للتدرج ولا مجال للفتور أو لأنصاف الحلول. وحقق ميلي مفاجأة كبيرة بحصوله على 55.95% من 100% من الأصوات وفق ما أظهرت نتائج جزئية رسمية، فيما حصل منافسه وزير الاقتصاد سيرخيو ماسا على 44.04% بعد فرز 86% من الأصوات، وقد أقر بهزيمته. وحدد تضخمه هو من أعلى المعدلات في العالم، والفقر الذي طال 40% من السكان رغم برامج الرعاية الاجتماعية والديون المستعصية وتراجع قيمة العملة معالم دورة الاقتراع. أجرت فرنسا بنجاح تجربة إطلاق صاروخ باليستي استراتيجي لا يحمل شحنة نووية من منطقة لاند في جنوب غربي البلاد، حسب ما أعلنت وزارة الجيوش الفرنسية. وكتب وزير الجيوش سيباستيان لوكورنا أن هذا أول اختبار ناجح لإطلاق الصاروخ الباليستي الاستراتيجي، مضيفا هذا التطور يديم مصداقية ردعنا النووي ويظهر تفوق قطاع الإطلاق لدينا. وأشرفت على إطلاق الصاروخ المديرية العامة للتسليح من موقع لاند وفق بيان لوزارة الجيوش، التي أكدت أنه يساهم في إدامة مصداقية ردعنا المحيطي على مدى العقود المقبلة على حد تعبيرها. ختاما لنشرة الأخبار أعود فأذكر بعناوينها. إحياء اليوم العالمي للطفل في مدينة عصب. دعوة لمرضى السكري لتقوية تأطرهم في الجمعية. تقديم جائزة أوريا للطلاب المتفوقين في إقليم عنسبة. الصين تؤكد العمل على استعادة السلام بالشرق الأوسط. المرشح الليبرالي خافير ميلي يفوز برئاسة الأرجنتين. وفرنسا تجري بنجاح تجربة إطلاق صاروخ باليستي. انتهت نشرة الأخبار قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإذاعية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. अब